ومن أجل أيضا العنف الممارس على المرأة في هذا العام وجرائم القتل التي ارتكبت بحق المرأة في هذه المناطق وفي شمال شرق سوريا. هي من القضايا التي تحييها المرأة في المجتمع ضمن أبعادها التاريخية والاجتماعية لتحلى بالأهمية، وعند إضافة القضايا الناجمة عن أجهزة القمع والاستغلال الرأسمالي الراهن أيضا إلى تلك القضايا ذات الجذور التاريخية يبدو لها مهربا للمرأة من عيش الحياة يسودها الكابوس المرعب. فإن تكون المرأة ربما يعني أن تكون إنسانا في أحلك الظروف وأعسرها، ذلك إن أشد درجات القمع والاستغلال الفظ الذي يعانيه المجتمع يتم تطبيقه على جسد وكدح المرأة. لقد حان وقت التخلي عن بعضهما جذريا من زاوية الملكية والتملك وعن التعامل الجنسوي المتصلب الذليل، كما يجب جعل الشخصية الأصلية سارية بدلا من مفهوم الشرف التقليدي. وينبغي المعرفة أنه يستحيل عيش حياة ثمينة ذات معنى ما لم يتحقق عيش سليم مع المرأة ضمن المجتمع. من إحدى المشاكل الرئيسية للمجتمع هي العلاقات ما بين المرأة والرجل، وإن لم نكن نعلم كيف تكون هذه العلاقات لن نستطيع معرفة أي مشاكل مجتمعية أو حتى حلها. كيف يستطيع الإنسان العيش مع مفهوم الحياة المشتركة الحرة كما هو معلوم عندما تقال كلمة الحياة المشتركة الحرة، فإنها تشمل الحياة المشتركة الحرة للجنسين والتي يعاد بناء الحياة على أساس الحرية والمساواة في كل شيء. يجب تحليل القضية الاجتماعية عبر المرأة والتوجه صوب حلها أيضا إنما هو المستقبل، وفتحت الطريق أكثر أمام انضمام النساء في الكفاح الاجتماعي والسياسي بشكل عميق وواسع. المجلس السوري الديمقراطي استطاع بسياسته الخارجية مع الإدارة الذاتية ووحدات حماية المرأة وقوات سوريا الديمقراطية وحرب الشعب الثورية بدعم وإصرار من أهالينا وعشائر المناطق للتصدي العسكري والسياسي للهجوم البري على الشريط الحدودي، مع إطلاق حملة على منصة التواصل الاجتماعي بفرض حظر الطيران الجوي على مناطق شمال وشرق سوريا. تعمل ملحمة المرأة في دير الزور على مدار 4 ساعات ب3 ورديات ضمن 12 عاملة، ويتم استلام كمية 10 طن شهريا من القمر ويتم تقليها بالجودة العالية وإرسالها إلى المستودع المركزي للمطار. تكون المرجعية لتلك المجالس فضمن اجتماع ضم مجالس النبش والطبقة والرقة ودير الزور، ولمدة ساعات متواصلة تعلن المجتمعات عن إرادة تلك المرجعية والتي حملت بسمية التجمع السياسي المنهي للمناطق المحررة، وذلك بتاريخ 21 من حزيران من عام 2000. ومن هذه المكاتب تفعل الرجال حسب الحاجة كيشهد العدالة الاجتماعية. هي ليست محط الصدفة، فهذا دليل واضح على الاستهداف المعتمد والانتقائي للممثلات الحركات النسوية والقياديات، فهذا الاستهداف يكون سلسلة من الاستهدافات للنساء القياديات في شمال وشرق سوريا. من الدولة التركية ومرتزقتها استهدفت كل من هيفرين خلف وهند وسادة وجيان طول هلدان وبارين وروج وزينب صاروخان. تأتي الجرائم سلطة الدولة التركية لكسر إرادة المرأة الحرة، كما ترتكب هذه الجرائم أيضا في المناطق المحتلة بحق النساء، ويمارس العنف من قتل وخطف واغتصاب وتهجير في فكر الدولة والفكر الذي يحمله الرجل الذي يقتل المرأة أيضا باسم الشرف. فقتل عيدة ونجلاء وازدهار منذ أيام قليلة ومثلهن الكثير تم قتلهن في الرقة والطبقة ومنبج ودير الزور. يتم بفكر الأنظمة المستبدة بذهنية ذكورية قائمة، فهي أساس في بناء نظام الدولة. لذا نشهد كثير من حالات العنف والقتل العمد للنساء وحالات إفلات من العقوبة، حيث أن الدولة تحمي مرتكبي هذه الجرائم. إذن هذه الأنظمة لن تتخلى عن سلطتها ولا تتحمل أن المرأة تقود المرحلة وسعيها نحو التغيير، ويعتبرون ذلك خطراً على كيانهم القائم لآلاف الأعوام.
نحن كتجمع نساء زنوبيا وجميع الحركات والتنظيمات النسائية وجميع النساء المناضلات باسم الحرية ندين وبشدة جرائم القتل بحق المرأة في جميع دول العالم عامة وجريمة القتل في فرنسا بشكل خاص. ونحث الدولة الفرنسية على تقديم الصورة كاملة وتوضيح حقيقة مقتل أمينة كارا ومحاسبة الجنات. نؤكد دعمنا للحراك النسوي وبكافة النضالات ضد كل الأنظمة المستبدة المستعبدة، وأن تكاتفنا وتوحدنا ودعمنا لبعض سيحقق الانتصار لثورة المرأة لنحقق أهدافنا المنشودة